اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا اللهم فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت. تباركت ربنا وتعاليت. الحمد لله الحمد لله على نعمة الهجرة، الحمد لله على نعمة المغفرة، اللهم اجعلنا لك ذكارين، اللهم اجعلنا لك ذكارين، لك شكارين، لك توابين، إليك أواهين منيبين، يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا وسائقنا ودليلنا إليك برحمتك يا تقبل صيامنا، اللهم تقبل صلاتنا، اللهم تقبل ركوعنا وسجودنا، اللهم تقبل توبتنا يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله، والحمد لله.